هاي الأخو، هي هاي الخوة. تمد ايدك علي وتفزع للغريب، وانا اخوك الجابت همك. ترضاها علي وانا سميتك حبيبة. وبي حسرة، بي حسرة مثل ذاك الاخرس الضربة واخوانه وما نشد وموت روحه من النحيب. يلا هي لهنا وانتهت، ما توقف بعين الاخوة شيوقف بعين الحليب. يا اخي، يا اخي سوف يأتي يوم وتدق حضني وافتحه وابد ما ردك كئيب، ويعوفونك كلهم هذولاك اللي تخاربنا بسببهم، وما حد يبقى لك قريب. يبقى لك بس شف اخوك، اذا صارت الدنيا ضدك هو يبقى لك قريب.